الرحيم. نحن جمعية العمل الاستعجالي، عندنا المقر ديالنا في اليوسفيه في الرباط. جمعية تم تاسيسها سنة شهر جوان 2000 من طرف مجموعة من الاطباء الداخليين كانوا في مستشفى ابن سينا اللي بالرباط. مؤخرا توصلنا بواحد الطلب من الجمعية ديال بنيلانت على اساس باش ننظموا لهم واحد قافله طبية متعددة الاختصاصات لفائدة السكان ديال هذه الجماعة هذه. بالفعل تم التنسيق مع الجمعية وتم التنسيق مع جمعية اكسا Service Maroc ومع جمعية انجيل بركة. انجيل بركة تكلفت بال social، راه دارت لهم واحد المكتبة هنايا ودارت لهم واحد des postes PC informatique وجهزت لهم مكتبه كذلك. وبالنسبة لاكسا Maroc هي تعاونت معنا من الجانب المالي. ودابا جبنا عده اختصاصات، عندنا الطب العام، عندنا الطب الباطني، كاين les soins dentaires، gynécologie، gastrologie، dermatologie، وكاين كذلك deux médecins cardio، deux pédiatres، ومجموعة من les infirmiers واللي كيديروا ال dépistage، لان قبل ما ندوزوا المريض عند الطبيب كنديروا ال dépistage، كنعرفوا الحالة ديال القلب ديالو كذلك والحالة ديال السكر. من بعد كيدوز عند الطب العام وهي كت orienter على حسب المرض اللي عنده. وكذلك تنعطيو حتى الادوية، جبنا مجموعة الادوية اللي تم شراؤها من طرف اكسا والجمعية، وادوية اللي جبنا معنا حنايا من الجمعية. وهذه العملية كلها، هذه الخدمة الطبية وهذا الدواء اللي كيتعطى مجانيا لفائدة سكان الجماعة. حنا جينا باش نساعدوا مع هاد الناس هذا، والدين ديالنا حتى هو راه نكونوا تآزر، يكون تعاون بيننا وبين الاخوان السكان ان شاء الله. وشكرا.